السلام عليكم. هاد الخريطة لقيتها الصراحة مزيانه شويه، يعني حتى الناس زعما اللي ما يعني الناس زعما اللي ما عندهاش يعني شي دراية بهذا الموضوع ديال الزلازل ولا كيفاش تقرا الخرائط، هادي راه ساهله شويه. دابا هاد الخطوط هادو كل خط، يعني هاد الدوائر كتشوفوا، يعني عنده واحد القيمة يعني ديال الزلزال، شحال فيه من درجه. دابا هاد النجمة هادي هي المنطقة اللي هي البؤره، هي الاغليه هادي اللي كتبعد تقريبا واحد 80 كيلومتر على مراكش. يعني هادشي علاش الناس د مراكش يعني حسات بالزلزال. دابا مراكش كون نجيو نشوفو مثلا، ها هو دابا شوفوا البؤره تقريبا شحال كانت فيها. غادي نبركو على هذا الخط هذا باش يعطينا غير، غادي نشوفو شي واحد يبين هنايا. هذا الغليظ هذا ها هو عطانا تقريبا 6.5، يعني هنا كانت 6.5 اللي ما طلعاتش. المهم 6.5. نشوفو دابا حنا مثلا جي مراكش، مثلا هادي مراكش هنايا، شتي هنا 5.5. دابا غير مراكش كل بلاصة شحال تقريبا شحال وصلها. بحال هنايا عاوتاني هنا 6، المهم كتطرح بين 6 و7 ها البؤرة. يعني دابا الناس اللي غتأثر بزاف يعني هما اللي قراب للبؤرة، يعني مراكش، ها هو مراكش، اسفي تقريبا هنا دايرين هنايا على حساب هاد المدن هادي اللي هنايا. شوفوا مثلا هنايا اسفي تقريبا، اسفي يعني من niveau شحال 4، 4 هنا 5. دابا على حساب كل بلاصة، ماشي هذا 5، ماشي القيمة ديال الزلزال. بحال هنا 5 عنده واحد السلم كيعطيك مثلا من واحد كبير، هذه كتسمى بحال 5 بالأرقام الرومانية. هادو فيهم كيعطيك مثلا الوصف ديال الزلزال، واش عنيف، واش يعني كيكون من واحد كبير حتى لهاد 5 ولا 6 كيكون شوية، بصح من فوق 6 كيكون قاصح. بحال هاد بحال مراكش هنا تلقاو النمرة، ونشوفو مراكش دابا ها هو هاد اللون هنايا تلقى مثلا حمر. بحال دابا هادي عندك 6 7 8، دابا 8 كنجي واحد الطابلو هنايا هو 8، هو هذا تقريبا كيقول لك هو هذا 7، يعني أقل من violent، يعني بين يعني بحال اللي نقولو حنا عنيف، يعني بالعربية تقريبا عنيف. وممكن يكون هنا عاوتاني هاد فوق 10 يمكن هاديك X plus، المهم extrême يعني كيكون قاصح بزاف. دابا نرجعو لهنايا وتشوف هنايا، يعني قلنا هو كل ما بعدنا على البؤرة كتكون ناقصة الشدة ديال الزلزال. بحال هنايا عاوتاني عطية 5.5، نجيو هنا نلقاو قل عاوتاني نلقاوها 4.5. شتي هو تقريبا كل ما كنبعدو مثلا واحد 6 ولا شحال 4، ها هو هنايا عاوتاني. يعني دابا هادشي علاش الناس ديال الشرق بحال وجدة دابا ما كاينش، كيبان لك كأنه هنا ما كاينش شي حاجة، يعني وجدة ما وصلهمش، يعني الناس الشرق يعني ما عندهم لاش يخافوا، يعني بركان شي وجدة داكشي ما غاديش يحسوا، حتى حسوا غادي يحسوا بشي حاجة قليلة. بحال هنايا شوف دابا هنايا ما دايرين اصلا بحال ما وصلهمش شي، كاين بحال شي بلايص هنايا هذا الدو يعني ما تحسوا به، يعني حتى الخسائر ولا شي حاجة ما كتكونش، حتى باش تحس به ما غاديش تحس به، ما ضعيف شي هنا شوية. هاد البلاصة شنو هادي بحال مكناس، ها مكناس هنايا حتى هما غادي يحسوا به شوية، مكناس فاس غادي يحسوا به شوية. وتقريبا طنجة الشمال ما كاينش شي حاجة حتى هي ما تقريبا بحال أقل، يعني أكثر من الشرق شوية، حتى هما تكون هنايا جوايه 2 ولا 1.8 ما يحسوش به. المهم هادشي اللي كان اخوتي، والله يحضر السلامة. المهم هادي هي la carte بصفة عامة باش الانسان ياخد فكرة على المغرب كامل. دابا la carte كتبين لك الصحراء حتى هي ما كاينش شي حاجة اللي grave كما قلنا قبيلة، ها هو واحد شوية طنطان كنا ذكرناه في الفيديو السابق تقريبا، نفس الخرائط غير كيفاش كل موقع وكيفاش كيعالج المعطيات اللي عنده. تقريبا هادشي اللي كاين. درعا تافيلالت كما قلنا تا هما وصلهم واحد شويه، الجهة الرشيديه.